طبعا من خلال التقرير القادم مشاهدينا نشاهد تقريرا حول الأمطار والسيول التي شهدتها بعض مناطق المملكة. والبركة على منطقة الحدود الشمالية، حيث كانت الأمطار ولله الحمد غزيرة جدا في عدد من المواقع. قد سال على إثر هذه الأمطار كثير من السيول، وامتلأت سدود بدنة وعرعر، وتزينت مدن منطقة الحدود الشمالية عندما عانقت خضرة حدائقها بمزن الخير. أمطار هذا العام ولله الحمد جاءت في وقت مناسب جدا مع ما يسمى بالوسم، والوسم يمتد فترة معينة تنبت أمطاره الأرض بربيع مميز، بل أن أمطار الوسم تنبت نبتة الكمأة. جعل الله هذه الأمطار أمطار خير وبركة، وعم بنفعها أرجاء بلادنا الحبيبة.
وتتواصل أمطار الخير والبركة على منطقة الحدود الشمالية. تقبلوا تحيات زميلي من خلف الكاميرا عبد العزيز الخمعلي، ومحدثكم خلف بن حمود القاران، منطقة الحدود الشمالية.